2016 تقريب نقول تقريب 200 مليار دينار اللي كانت مخصصة للقطاع الخاص. ما تنسوش بان راهي تستثمر خاصة في القطاع العمومي وفي قطاعات يعني مهمة كالنقل مثلا، تدعيم الاسطول تاع الجوية الجزائرية، الخطوط الجوية الجزائرية، التدعيم تاع السكك الحديدية، يعني مشاريع يعني لها اثر كبير على الاقتصاد.